ألف ألف مليون مبروك لحظة خروج أحمد من المحكمة. بصراحة الفرحة يا جماعة باينة عليهم جدا جدا، وربنا دايما يبسطهم يا جماعة وما يوجعش أي حد في دقيقة. والنهاردة خرجوا بالسلامة بكفالة، كل واحد فيهم 10,000 جنيه. الحمد لله إن هم خرجوا بالسلامة، وإن شاء الله ما تتكررش تاني، وبإذن الله كل واحد بيتعلم من أخطائه. وبصراحة يا جماعة مستر أحمد ده إنسان جدع جدا جدا وخلوق جدا جدا. وقف مع أحمد والله وقفة رجال، ولا كأنه حتى يعني أكتر من أهله. وقف وقفة جدعنة وشهامة كده ورجولة. وربنا يا رب دايما كده يجعله في فعل الخير، وبإذن الله هو إنسان محترم جدا وبيساعد كل الناس في الخير. وربنا يا رب يفرحهم دايما ويبسطهم، وإن شاء الله تتحل المشكلة دي على خير بإذن الله. ان هي هم طلعوا بكفالة، بس لسه القضية قاعدة شغالة يعني. فالحمد لله ان هم خرجوا بالسلام الحمد لله. واسماء كمان فرحانة جدا بخروج شريف، يا رب دايما كده يبسطها ويفرحهم يا رب دايما مع بعض، ويجعل ايامهم كلها سعيدة باذن الله. وتكون كده شدة الواحد يتعلم منها حاجات كتير واخطاء كتيرة وكان درس لكل واحد على اليوتيوب يعني، مش هم بس اللي هم اتعلموا من الدرس ده. ان شاء الله ربنا يسترها على الجميع باذن الله وتعدي على خير. كلنا طبعا عارفين بالقصة ان هو كان بيصور مجرد مقلب، بس هو ما كانش عارف عواقب المقلب ده. ما كانش فاهم، هو عارف ان هو هيحصل ده كله، ان هو كان بس مجرد مقلب اتعمل على اليوتيوب ادى بيه الحبس. وحصل اللي حصل ده كله. ويا جماعة خلوا بالكم ان في ناس كتير طلعت وبانت على حقيقتها، واللي اتكلم وقال ان هو ليه كذا قضية مخدرات وقضية مش عارفة سلاح والكلام ده كله. المفروض الحاجات دي أساسا ملهاش أي أساس من الصحة يعني. الكلام ده المفروض ما كانش يطلع دلوقتي، اشمعنى الكلام ده طلع دلوقتي يعني؟ فالحمد لله إن هو كل حاجة بانت على حقيقتها، وإن آه الكلام ده إن هي ما كانش غير قضية واحدة، قضية المقلب، واللي هي حاليا خرجوا بكفالة منها كل واحد 10,000 جنيه. وإن شاء الله يعني كل واحد بان على حقيقته يعني. والمفروض إحنا نخبي على نفسنا كتير يعني. الواحد أكيد اتعلم من المقلب ده، وتعلم من الموقف اللي هو حصل ده حاجات كتيرة جدا. الواحد مفروض أسراره هي نفسه ما تطلعش برا أهله ولا برا عيلته، برا أمك وأبوك وأخواتك لأ. انت شفت وعرفت وحسيت ان ايا كانت الصداقة واصلة بيك لفين، ايا كانت معرفتك للناس واطمئنانك ان انت قلبك طيب وقلبك ابيض، وان صاحبك ده فاكره اخوك. لكن في الزمن ده مفيش الكلام ده. ادي في اول موقف واول حاجة شفت اللي حصل، وده طلع يتكلم وده طلع يتكلم، ومفيش امان ولا ثقة لاي حد في الدنيا دي. فالواحد الكلمة لو طلعت من لسانك فخلاص هي ما بقتش سر يعني. ما فديك شايف يعني وعارف كل اللي حصل. فالحمد لله على اللي حصل، والحمد لله ان احنا كمان تعلمنا اكتر وفهمنا اكتر ان الحياة والدنيا دي ماشية ازاي، وان احنا لينا سبحان الله يعني اعداء مستخبيين يعني. هو ممكن يكون معانا وجنبينا بس احنا ما نعرفهمش، فبيبينوا على حقيقتهم في المواقف يعني. المواقف دي سبحان الله بتبين كل واحد على حقيقته. فعلا الحمد لله كل واحد يخلي باله ويبقى كتوم جدا لدرجة لا تتخيلوها يعني. الواحد يكتم كده في نفسه يبقى سره وهو نفسه، اكتر من كده لا. فالحمد لله على كل حال. الحمد لله ان احمد وجمهورية احمد وامل واهل الناس يعني محترمين جدا وناس طيبين وقلوبهم بيضة. فعشان كده ربنا نصرهم وخرجوا بالسلام، وان شاء الله يعني القضية دي تتحل على خير. ومفيش اكتر من قضية المقلب اللي الناس طلعت شمتت وقالت سلاح ابيض ومخدرات وان هو والكلام ده كله. فمفيش اي دليل واي صحة على الكلام ده وانتوا عارفين يعني الاشاعات بتكتر ازاي. فالحمد لله على كل حال. وربنا دايما يفرحهم يا رب، يجعل المقلب ده كده باذن الله خير ليهم، ويكون عرفوا حقيقة اللي حواليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.